قد ما بنكبر وقد ما بنسافر وقد ما بنشوف بيضلوا هيدا المحل يلي بس نقعد لحالنا نتذكره بيرتنا لذكريات حلوة ولطفولة حلوة. الحياة الحلوة يلي عم تنمى بجسمي بنتي أو ابني يلي جاية رح يكون عنده ذات الميموريز بغير محل مع غير عالم مع غير أصحاب ورح يكون أنا اللي عم بتفرج عليهم هول الذكريات. قد ما بتمرق بأشياء بشعة بحياتك الذكريات الحلوة هن اللي بيضلوا لآخر يوم بحياتنا.